السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي كل متابعيني؟ انا ام امير. النهارده اخدكم معايا جولة في محل في اتيليه الاستاذ نسيم ابو الخير. صيحة في عالم الازياء ما شاء الله، كل ما هو جديد عنده. اي حاجة اي تفصيلة مهما كانت صعبة او مهما كانت بيقدر يصممها. ما شاء الله عليه في السواريهات. حاجات جميلة جدا جدا ما شاء الله، تسلم ايديه. حاجات احدث انواع الصيحة. زي ما انتوا شايفين كده جميع انواع الفساتين، اشكالات مختلفة وتفصيلات مختلفة ما شاء الله، جميلة جدا جدا. صيحة في عالم الازياء الاستاذ نسيم ابو الخير ما شاء الله. اي حاجة مهما كانت ما شاء الله بيطلعها مظبوطة جدا. يعني زي ما انتوا شايفين كده جميع الانواع الفساتين السواريهات وجميع التصميمات بيعملها ما شاء الله، جميلة يسلم ايديه يا رب. ده جولة بسيطة بندي لكل واحد يعني في ناس كده بتبقى ما شاء الله عليها ما شاء الله، يعني اي حاجة بيطلعها تمام 100%. يعني زي ما انتوا شايفين كده معاكم بستعرض معاكم التفصيلات اللي هو ده كل ده شغله، كل ده اللي انا قدرت انزله يعني من شغله. هو عامل حاجات اكتر من كده بس ده حاجة نبذة بسيطة عن الحاجات اللي هو عملها ما شاء الله. تسلم ايديه يا رب، وربنا يصلح دايما ما بين ايديه الاستاذ نسيم ابو الخير. ما شاء الله عليه. حتى الجواكت، الفساتين، العبايات، لبس الاطفال، اي حاجه مهما كانت ما شاء الله بيصممها، بيصمم لك الحاجه اللي انت عايزاها بالتفصيل ما شاء الله. ربنا يصلح ما بين ايديك دايما يا استاذ نسيم. وصراحه هو عامل لنا الفساتين بتاعتنا جميله جدا جدا جدا، حاجه تحفه يعني والله. ربنا يصلح ما بين ايديه دايما. وكل سنه وحضرتك طيب. ويا جماعه انا خدتكم معايا جوله بسيطه كده في اتيليه الاستاذ نسيم ابو الخير مصمم الازياء. زي ما انتوا شايفين جميع انواع الصيحات وجميع المقاسات والاشكال هو بيعملها. ما تنسوش بقى الاستاذ نسيم ابو الخير، حطوا له لايك كبير جدا جدا. مع السلامه.